تقولي لي انا ما استعرض، وعيد ميلادك مكلف له حسب الستوريات نشوفها بال10,000 دولار، وهسه الاعراس ما تكلف هالقد يعني، وجايين خمس مطربين. انت اول blogger عراقية بعد شهد الشمري، الشاعره طبعا، مو blogger اكيد، شاعره شهد الشمري. تحياتنا لها أكيد. صديقتي العزيزه. بعرسها اجوي هالقد يعني مطربين اكثر، يعني جو مطربين اكثر، بس انت بعد شهد الشمري يجوش خمس مطربين، ليش؟ وردت اسويهم 10. تشاقين؟ والله. كذب. واكثر. 10 مطربين؟ 10 مطربين و20 و30، بس المشكلة كانوا البعض من اللي ردت أجيبهم، بدون ذكر أسماء، ملتزمين، اللي عنده حفلة بدبي، بعمان، بلندن. اتذكر انه حمزة الحمداوي حضر لك. حمزاوي، أي، صديقي وأخويا كلش يحيى أحبه. القيسي. يحيى القيسي، سعد.